شمس وسط رملة، هي حلوة بنت سمرة، حاجة حلوة هي أحلى أحلى، حلا حلوة هي زهرة زهرة. هو شمس وسط رملة، هي حلوة بنت سمرة، حاجة حلوة هو أحلى أحلى. حلا حلوة هي زهرة زهرة. هو شمس وسط رملة. هي حلوة بنت سمرة. خير. دلوقتي هنعمل مع بعض مشروب حلو قوي، ينفع قوي كفطار للصبح، اللي هو اللبن بالفراوله. اللبن بالفراوله، الفراوله واللبن ليهم طعم حلو قوي قوي مع بعض. وهنضيف عليهم كورن فليكس، اي نوع كورن فليكس انتوا بتحبوه يعني تضيفوه عليه من على الوش. يعني انا جايبه دوت حلو قوي وظريف، وينفع قوي في الفطار او ده او اي نوع. يعني في انواع كتيره جدا، مفيش تحديد للموضوع. هاتوا اي نوع، وهاتوا لو عندكم كمان موز في الموضوع بقى تحفه. فراوله وموز ولبن، عليهم من فوق كورن فليكس او شوفان. لو عندكم شوفان يبقى في منتهى الجمال. كده وجبه فطار سهله وطعمها حلو قوي وفريش كده، حلو جدا. الفاكهه مهمه قوي في يومنا، ولازم الفاكهه تكون في الفطار، بتبقى حلوه قوي، بتديكي طاقه حلوه قوي في بدايه اليوم. وروقان بقى، طعم حاجه كده تحفه. الفراوله استغلوها، ده الموسم بتاعها الايام ديت، حلوه قوي مفيده، صحيه، طعمها حلو جدا. يعني حاجات كده استبدلوا دايما الحاجات المسكره اللي فيها سكر كتير بالفاكهه، ودخلوها بقى معاها لبن. من اكتر الحاجات اللي بتحب اللبن، تبقى مديه نكهه حلوه قوي معاها. انا عندي فراوله، للاسف الموز خلص من عندي من البيت. يعني هو موجود في السوق بس خلص عندي في البيت. لو كان موجود دلوقتي كان هيبقى حلو قوي في ان هو يبقى كمان موجود مع الفراوله واللبن. ومن وش بقى هنحط كورن فليكس، ولو في كمان شوفان، بيبقى كده حاجه في منتهى الجمال. خلاص كده ده الفطار بتاعكم، صحي وخفيف، او ممكن تكون وجبه كده خلال نص اليوم تديكوا طاقه، حاجه تفرح يعني القلب. وكلها فوائد، فراوله، لبن، وكورن فليكس، والاضافات ممكن تكون كمان موز زي ما قلنا والشوفان. انا بعشق المشروبات دي كنت كلها مع بعض، يبقى قمر. لا ده هيبقى حلو. عايزه افضي انا نسيت ان انا عايزه احط كورن فليكس ولا ايه. عايزه افضي مكان كده للكورن فليكس. بعد بقى كده نصب اللبن. طبعا هو اصلا انا حاطه له قد ايه سكر، حاطه له كميه كبيره دي، حاطه لها 2 سكر. تمام. نفتح بقى كورن فليكس. بصوا دوت اللي هو بالكراميل والشوكولاته، ظريف. في كمان انا في الغالب بجيب الفرد من عند العطار ب5 جنيه، كمية بتبقى كتير. لكن النهارده ما لقيتش عند العطار، فجبت اللي هو العادي، برضه بتبقى ظريف. الاتنين كده بقى نحط منهم كده على الوش، ويا نحط منها على الوش، متوقعوش زي كده. ودي كده الكوكتيل السريع بتاع النهارده، اتمنى يعجبكم.